miss you guys. والله توحشتكم. Ça fait déjà, je crois, 12 jours, 12 اللي ما بنتش. Mais bon, الناس راها مع les examens, so sorry. Love you. غادي نكملو في المات. هاد الخضرة علاش قلت لكم مع المات؟ parce que on a plein d'étudiants اللي ما فاهمين يا والو، وحنايا رانا هنا باش نتعاونوا. سو ما نكثروش الهضره. بغيت نقول بون هذه راني وجدتها لكم من قبيله. بديت نسال كيفاش نهضر، نسيت كيفاش نهضر معاكم. بون هذه قبيله راني وجدتها من قبيله صراحه. هذه اون اوبلي باسكو هذه اللي غادي نحلوها. هادو لي زيتاب باش نحلو واحد النوع من لي زيكواسيون ديفيرونسييل. واش من النوع اللي عندهم ان دوزيام سيكوند ممبر، عندهم سما دو كيما نقولوا عندهم طرفين، يعني معادله فيها طرفين. بما معناه غادي نقرا كل مرحله وغادي نطبقها على مثال باش نفهموا بيان. كنا نزيدو نديرو لها هاك باش تشوفوا بيان هكا نورمال تبان. هذه غادي نديرها من كوتي. نجيبو ليكزامبل اللي راه عندنا. جمعت ليستو ليكزامبل 1 ديكزارسيس 2. بون غادي نديرو y prime moins xy. افون ما تقدروا تحلوا هادو اوبليجي عليكم تحلوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال يعني ديتهم في لا فيديو اللي قبل هذه. دونك نيزيتي با دو تشوفوها. بسم الله. ديجا ليطاب الاولى معتمده على هذيك الطريقه اللي راني دايره لكم في لا فيديو باسي. دونك بسم الله شرانا كاتبين on résout d'abord نحلو l'équation sans second membre بدون بلا. وللاسف ما كنتش على بالي بلي راني ماشي نصور. بون كنت نقول لكم بلي هاد ليكواسيون هنايا نحلوها sans second membre بدون طرف ثاني، بما معناه هوموجين. تولي تسموها هوموجين. ايكواسيون هوموجين تكون من الشكل y بريم و y ايكال 0. ما رانيش نقول هادي جو لازم تقراها هاك. هاد الشكل هذا الشكل هذه اللي راني دايرتها هاد الايكاك زعما كذا باش تفهموا باللي اي حاجه قادره تكون مضروبه في ايكاك. قادر كيما هنايا عندنا في ليكزامبل غادي نديرو عندنا اكس قادر تكون الان 2 اكس الان جو سي با نيا كوس 2 اكس كوس اكس. قادر ما يكون والو، يكون سامبل اكزامبل كيما هكا يقدروا يعطوا لك زعما كذا تاع كادو. قادر تكون في بطاطا جو سي با انا نيمبورط كل حاجه قادر تكون مضروبه في لو ايكاك. اذا كانوا عاطيين حاجه مضروبه في الايكاك بخيم لازم نتخلصوا منها. ايكاك بخيم توجور سولو عايش الا بيان. بون نبداو نحلو على ليكزامبل تاعنا. غادي نديرها بالخف سينو باش ما نطولوش لا فيديو باسكو هذا ني دايره لي فيديو باسي باش ما نطولوش. بون جينا دي ايكاك سو دي اكس مو اكس ايكاك ندو كل طرف فكو الطرفين. ابخي لي زيكس في جهه والاخرين في جهه تولينا 1 sur y dx égale à dx. نديرو الانتيغرال تاعنا. دونك ln y égale x plus c. دونك y غادي تجينا من شكل ك x بو x بحيث ك هو بلس ولا موان x بو تاع بالخفا باش ما نطولوش لا فيديو ما تجيش صامته. بون هذا هو. هذه حاجه نسحقوها حتى لافا من دروك حتى لافا. حاجه مهمه على بها لازم تكونوا فاهمين هذه الطرق. بون دوزيام la deuxième étape. On cherche ensuite en solution particulière حل معين en utilisant la méthode de la variation de la constante MVC. كيفاش هاد لا ميثود de la variance
دو لا كونستانت واش معناها؟ معناتها هذه رانا المرحله الاولى والمرحله الثانيه. معناتها لازم الايغريك نرده داله ثم بدلاله الاكس، وبالتالي الكا يولي بدلاله الاكس. كا عندنا باش راه مضروب في اكس بو اكس، تسمى هاد المرحله لازم اذا درت المرحله الاولى فوس كلشي يروح فوق، باسكو بهذه غادي تكمل كاع ليكواسيون تاعك كيفاش تحلها. بون ابخي شنديرو؟ لازم نديرو اشتقاق ايغريك، ثم نديرو ايغريك بريم، وبما انها داله ثم داله في داله زائد مشتق الاول في الثاني زائد المشتق الثاني في الاول، ثم غادي تجينا في الافعال باش ما نطولوش. جينا كا بريم دو اكس، تولي عندنا كا بريم دو اكس و اكس بو اكس بلس كا دو اكس اكس بو اكس. هادي تاني نسحقوها. شوفوا وين ما تشوفوا ايغاك قولوا تزوقوها تستيكوها. عندنا المرحله الثالثه واش تكون سهلين en remplaçant dans او نورا، تسمى اللي لقيناها هنا تسمى الناتج. شوفوا كل مرحله هنايا عندها علاقه بالمرحله اللي موراها، تسمى كون دير المرحله هذه فوس اللي موراها فوس، يعني بها لازم التركيز. هي سهله ولكن لازم تركيز. en remplaçant dans او نورا، تسمى هذه اللي لقيناها هنا نرومبلاسوها في او شايله او هي ليكواسيون اللي يعطوها لك، باسكو كاين او وكاين او اش باش ما نتلفوش الرموز. سما هذه اللي لقيتها هنا نعوضها هنا، سي فاسيل. وهذه قلنا باللي راها مش شكل وراح واش من شكل. هذه ابخي خدمناها من شكل ايغريك بريم موان ايغريك ايكال زيرو. كي نجيو للمرحله الثالثه اش نديرو ايغريك بريم موان ايغريك ايغال واش لقينا هنا، نعوضو ايغريك بريم. هنا غادي نبدو نعوضو في هذه ايغريك بريم، نعوضها كا بريم دو اكس اكس بو اكس بلس كا دو اكس اكس بو اكس موان ايغريك اللي هي هذه كا دو اكس. هنا غير عوضنا هذا القانون قلناه كاع في الاول باللي كي غادي نبدو نخدمو ليكواسيون هوموجين تاعنا لازم نوصلوا لهاد العباره. دونك وصلنا لها او ايغال او اكس. هنايا طبقنا الكلمه تاع كيفاش قالك اون رومبلاسون دون او. هنايا بينا او سي بون. دونك هادي غادي تروح مع هادي، تبقى لنا ايغريك بريم موان ايغريك ايغال كا بريم دو اكس اكس بو اكس ايغال اكس بو اكس. نخدمو دروك غير بهادي، سما كا بريم دو اكس اكس بو اكس ايغال اكس بو اكس، وبالتالي كا بريم دو اكس ايغال 1. اي ابخي نديرو لازم كي نوصلوا لهاد المرحله نديرو التكامل. هذه مرحله نقولوا هذه 3 ا هي هذا التعويض، وعندنا 3 بي تكامل تاع ك. سما اش نديرو بون سما تولي عندنا كا دو اكس ايغال اكس. هنا ما عندنا حتى حاجه للسي، تما نزيدوه ولا ما نزيدوهش. الحمد لله يا ربي. ابري كيما راني كتبت هنا اون رومبلاسون دون او او نورا نديرو ايغريك بريم موان ايغريك اللي لقيناهم في هذه، نديرو واش خرجوا لنا يساوي لو سيكون مومبر اللي قلعناه في الاول. سهله. après la quatrième ainsi la solution particulière est donc donnée par نديرو YP. شوفوا كلمه شوفوا équation رمزوا لها ب E، solution رمزوا لها ب Y. donc solution particulière YP. YP هي KX YP. نروحو نولو لكاع الاولى، تما هادي نردوها كا دو اكس، نعاودو نكتبوها هنا للتوضيح، ودروك هذا نعوضوه
صاي لقيناه اكس، سما اكس بو اكس سي بون. ابخي صاي وصلنا للناتج النهائي. اي المرحله التاليه اللي عندنا اي لا سوليوشن جينيرال اللي رانا نحوسوا عليها، واللي هي والهدف من هذه المعادلات اللي هي إيكغيك هي واش القانون تاعها رانا قايلين إيكغيك لا سوليوشن جينيرال. مكتب تبغي تكتب هذا جي تبغي ما تكتبش، هي إيكغيك بي بلس إيكغيك اش. هادو لزوج هم عندنا، سما لا سوليوشن إيكغيك بي هي هادي، سما اكس بو اكس بلس إيكغيك اش اللي هي هادي كا اكس بو اكس. هنا اسكو نعوضو لو كا سوي ان بو انتيليجون. هنا في لا سوليوشن هوموجين عندنا كا ما عندناش داله كا دو اكس. كا هذا بوتيتر سي اون فاريابل، تما ما نعوضوهاش باسكو هادي كا دو اكس هادي داله اللي خرجت لنا تساوي الاكس، ولكن هادي رمز كيما نقولوش سي با هنايا زاد ولا المهم ماشي داله. هذا هو الهدف من هاد لي ايكواسيون ديفيرونسيال. جيسبر كو فهمتوها، نعاودوها فيت في. عندنا الاولى نحلوا المعادله تاعنا ونحذفوا الطرف نحذفوه سي سا المومون اللي تلف لي، نفرضوه بلي يساوي صفر ونخدموا على داك الشكل على انه المعادله تاعنا الي هوموجين. ابخي نخدموا بلا ميثود دام في سي، نلقوا لو ايكغيك اللي لقيناه هنا نردوه داله نديروه ايكغيك دو اكس. ابخي نشتقوه تولي عندنا ايكغيك بريم دو اكس. في لا تروازيام نروحو نعوضو في هاد المعادله تاعنا نوضعوها في او، ثم تولي عندنا ايكغيك بريم و ايكغيك اللي لقيناهم نعوضو القيم تاعهم يكونوا بدلاله الكا بيان سور، ونديروهم يساويو لو سيكون مومبر اللي حذفناه في الاول. ابري عندنا لا سوليوشن بارتيكولير تولي عندنا ايكغيك بي هي لا ميم ايكغيك اللي نلقوها في الهوموجين مش ولا داله الكا داله، تولي عندنا كا دو اكس فوا نيمبورط كوا. هذاك لو كا تاعنا نعوضوه بويسكو لقيناه في المرحله اللي قبل. اي لا سوليوشن جينيرال ايكغيك هي ايكغيك دو اش، لا سوليوشن هوموجين اللي نلقوها هنا اللي ما تكونش عباره عن داله، تكون عباره عن ثوابت ولا متغيرات ليسونسيال ماشي داله. زائد لا سوليوشن بارتيكولير اللي نكونوا لقيناها قبلها تكون كا اكس، نكونوا معوضين ما يكونش عندنا كاع حاجه بالكا. جيسبر كو الفيديو ما كانش ثقيله مي بون. هاد لو جور des équations seules, mais il lui faut vraiment la concentration. Et bon, à la prochaine. T'as le fait